حلوه قوي قوي قوي، دي احلى حفله عملتيها في حياتك. مبروك يا ديدا، انا كمان مبسوط ان النهارده نجاحك يتواكب مع نجاحي اني اخد دور العالميه. مبروك علينا التواكب يا ماجد. بقول لك ايه، بصي بقى، انا عايزه اعرف قرايبي حتى لو انا مش حابه. انا مش حابه يا بنتي. يا جوجو، ما انا باخد اذنك في الصغيره قبل الكبيره. انت كبرتي على ايه يا هويا؟ ابدا والله، ابدا والله يا بوي. امال ليه مصره تعرفي الموضوع ده؟ عشان دي حاجه مهمه قوي بالنسبه لي، وصدقيني مش هتسبب لك اي ازعاج. عشان خاطري يا مجد، بعدين شكلك النهارده حلو زي القمر، والتكشيره اللي انت عاملاها دي مش لايقه عليكي. شوف البنت خالص. ايوه ايوه، بلفيني بقى بشويه الحركات بتاعتك دي. حبيبي يا بوي. ورق بيع الاوتيل بيجهز خلاص. بموافقتي انا وانت على البيع، موافقه اختك دي ملهاش 30 لازمه، بس اقسم بالله يا شادي ما هسيبك بقيه حياتك. في ايه يا نديم؟ مش عملت اللي انت عايزاه خلاص؟ ولسه يا شادي، كان عندك حق، ما كنتش انا. وانت اكتر حد هنتقم منه، عشان لما عايشه معاك طول السنين دي وما تعرفش تفرق ما بيني وبين واحده جربوعه بتمثل عليك؟ كاني ساعه ولا موبايل مش عارف تعرف بتوعك ولا مش بتوعك؟ سمعتك وانت بتتكلم عليا. سمعت كل حاجه. شوفي مامي. عارفه يا نديم، بصراحه انا كنت فاكر ان اوبشن الامومه ده مش نازل لك، بس الفتره الاخيره غيرت رايي. قابل بقى يا شادي، عشان انا مش هسامح حد. الوحش رجع، كله استخبى.